توا. هو كان معايا في البيت عام كامل، عمره ما قال لي. حتى تلمينا وهشام عثمان جا قال لي راهو صار هكا وهكا، وبحثوه قدامي وقال واعطاه numéro الكرهبة. انا numéro الكرهبة نتاعي ما نعرفوش، هو كيفاش شدوا. بربي، الجمعة اللي فاتت كان بحذانا سمير العقربي وقال حاجة كذبوا فيها ازاد بادي، قال انه سي عبد الرؤوف العيادي حاول الانتحار. الحكاية هذه مادامك قريب، صحيحه ولا؟ رؤوف العيادي، انا خاطر حتى بعد ولينا اصحاب شوية بعد الحبس. رؤوف العيادي كي تشد بعدي انا، هو من الوحيدين اللي هو والرداوي تشدوا بعدي. كي انا تشديت كلهم مشدودين الاخرين، القواعد اللي في تونس واللي في صفاقس واللي وانا ما نعرفهمش. صفاقس ما نعرف حد، فهمت؟ ولا سوسة ولا ما نعرفهمش، كيفاش نكون انا بعتهم معناتها؟ ثم حاول الانتحار، شفت من الضرب وهزوه، كي شدوه هزوه للسبيطار وبعد رجع. في العملية هذه حاول انتحاره؟ وقت شدوه معناتها حاول الانتحار وقت شدوه. وقت شدوه. عندي سؤال اخر. استنى استنى استنى. وال perspective. وبعد تالي بربي juste حاجة importante. بعد تالي حاولنا باش كيف شافني في الحبس كان متاثر ياسر وبكى حتى مع اصحابي. donc كتب لي جواب عفو ونقلوه لصفاقس. كتب جواب عفو لبورقيبه وطلبنا احنا باش يبعد علينا هو وطاهر بن عمر ونقلوه لصفاقس. donc فقدناه، ما عرفناش شنو اللي صار فيه. وسمعنا بعد اللي هو من حبس صفاقس هرب وشدوه على الحدود ورجع للحبس. انسان غريب غريب. شنو رايك في عبد الرؤوف العيادي اليوم؟ عبد الرؤوف العيادي اليوم وكانه يكفر عن ذنبه في الغلطة اللي عملها، في عدة أغلاط في حقي أنا، في حق روحه لما كتب جواب عفو، يحب يكفر بالدين. وهذه من الطرق اللي أنا معناتها نشوفها، معناتها أنا مؤهل باش نقول اللي هو ما عندوش حق يستعمل الدين باش يكفر عن ذنبه. ما هوش مش يكون انظف كيف يكفر بالدين، يجي يقول لنا اللي انا غلطت وكذا ووقتها يكفر عن ذنبه. ممكن انت سمعت بالحكاية هذه. اي سمعت، اما جاوبني على السؤال بشكل غير مباشر. حبيت نسالك لانه حتى عز الدين ما حبش يقول لي. هو كان معي في الحبس. كانوا مع بعضهم الناس كلهم، لكن وصلت الوذني طراتش حديث على انه عبد الرؤوف العيادي قدم رسالة عفو وطلب العفو من بورقيبة لما كان في السجن، خلافا لكل رفاقه مناضلين كانوا معاه. طاهر بن عمر. معناها يعني الخبر هذايا صحيح؟ صحيح انه صحيح، وطلبنا باش يبعد علينا. طب بربي، perspective نسمعوا عليها برشا، يعني الجيل الجديد يسمع عليها برشا، لكن لحد يعني الان خاطر ما يتلائمش مع الصلابة اللي ظهر فيها. هذا هو اللي غريب، هذا الغريب، هذا الغريب، هذا الشيء الغريب. شكون مش يكتب تاريخ perspective اليوم؟ توا ثم مجموعة.